يقصف عمرها، وين بدي اشوفها انا لسعدية خانم؟ قلي وين؟ هلا انا ما عم اقول لك ادعي عليها، عم اقول لك شفتي لي اياها؟ شو ابن اخي صاير كثير عم تدافع عن سعدية خانم، ليش؟ لا حول ولا قوة الا بالله. عمتي انت بدك تجننيني؟ ليه بدك تجننيني؟ عم بسألك سؤال جاوبيني عليه، شفتيها ولا ما شفتيها؟ بجوز فاتت على غرفتها، ان شاء الله فوتي بلا رجعة، روح شوفها. روحي. يقصف عمرها ان شاء الله. خليكي عم تدعي كمان. بدي ادعي كمان كمان. شو ها؟ والله شيء بجنن. ضروري هلا تفوت لعند ابي. لك يا ترى ام رمزي قالت لها شيء ولا لا؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.